خواتاتي، مرحبا بكم في قناة عالم محجوبة. اليوم جيت نشارك معكم هاد الحريشات تيجيو رائعين هانتوما ومنسمين بالزعتر غزالين. تنديرهم هكذا انا رقاقين ما تنغلطهمش، وتدهنوهم بالجبن. عندي الجبن هنايا المالح ولا الحلو اللي كان واجد عندكم، ولا الفرماج ولا الزيت ولا باش ما كتب الله بنادم يدهن هاد الحريشات ولا بزويته. هانتوما تابعوا معايا الفيديو حتى النهاية، ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد باذن الله. نذكروا دابا معكم المقادير. عندي هنايا الزيتون مقطع كحل، واحد جوج معالق كبار، واحد معلقه صغيرة ديال الزعتر محكوك، هنايا فرماج جوج معالق الفرماج، ومليحه ملحة صغيرة على حسب القدر اللي عندكم ديال السميده. هنايا عندي انايا دايرة 5 دراهم ديال السميده محيده منها هاد الشويه هنايا باش غادي نقرص، والزيت البلدية باش غادي نديرو هاد المكونات كاملين هنايا هكذا كيف ما تتشوفوا. وغادي نجيبو الزيت، غادي نضيفو الزيت، غادي نخلطو هادشي هكذا مزيان كما تتشوفوا. هاد الحريشات البنات تيجيو زوينين ومنسمين، تيجيو غزلان مع الفرماج والزيتون والزعتر. دابا غادي نضيفو الزيت. الزيت غديروا على حساب القياس اللي عندكم، ديروا واحد نص كاس ديال الزيت هانتوما كيف ما تتشوفوا. غادي تبسوا هاد السميده مزيان حتى تلبس كاملة بالزويته هكذا. من بعد ما بسسنا هاد السميده بالزويته، خلطنا مع المكونات اللي عندنا اللي ضفنا لهاد السميده، غادي نجيبو ميها ونجمعو بها هاد المكونات كلشي، ما نعلكوها ما والو، غير نخدموها غير بريوس صبابعنا هكذا. دابا هي تلبست لينا السميده كاملة بزويته. نجيب الماء. من بعد ما بسسنا السميده بالزيت، خلطنا المكونات، غادي نضيفو دابا كاس ديال الماء. غادي نديرو غير بحال هكذا، ما نزيروش عليها بالجد، هي هكذا بشوية. غادي نزيدو شوية ديال الماء. الماء تيبقى على حسب السميده اللي عندكم هنايا هانتوما. غنزيدو بشوية بشوية، تجي شوية خفيفة ما تجيش قاصحة، حيت السميده راه تتشرب المية، ما نقصحوهاش هكذا هانتوما. صافي دابا غنخليوها، نجيبو هكذا نهزو 8 كويره صغيرة هكذا هكذا، نبقاو نجمعوها هكذا، وغادي نديروها في هاد السليفه هكذا. هكذا من بعد غادي نعاود نقلبها هنا هكذا باش تجينا قريصه مقاده زوينة هكذا، ونهزوها. غادي نهزوها وغادي نحطوها هنايا، نخليوها طيب هكذا باش تجي مقاده زوينة هانتوما. من بعد غادي نعاود معكم وحده اخرى هكذا، نزيدو واحد شوية. انا تنديرهم غير هكذا بلا ما نقيلو نعقدو ونكثرو في هكذا. وغادي نضيفو شوية السميده هنا في السليفه وغنحطو هكذا، نديرو شوية السميده هكذا. هكذا وغادي نديوها للمقله هانتوما، نهزوها هكذا، نفضو داك السميده وغادي نحطوها هكذا. ونبقاو هكذا مستمرين حتى نكملوا الحريشات ديالنا كاملين. هكذا. دابا الحريشات ديالنا حنا قلبناهم هانتوما، غنخليهم يتحمروا مزيان. هكذا هما تحمروا، نشوفوهم من هنايا. هانتوما الحريشات ديالنا اللي وجدنا معكم، هانتوما تيجيو مزيان منسمين غزالين، هانتوما محمرين. هانتوما كيف ما تتشوفوا، انا الحرشه ما تتعجبنيش تكون غليظة، انا مرقاها دايرها غير رقيقه، ما تتعجبنيش غليظة. هانتوما جات غزاله تبارك الله، منسمه بالاعشاب، وغادي نرافقوها بالجبن هانتوما، ولا فرماج ولا الزيت البلدية ولا الشوكولاط، ولا كل واحد وشنو يعجبو باش ياكل الحريشات هادو. تيجيو مرافقين مع الفرماج هانتوما، بالصحة والراحة.